السلام عليكم. أنا الدكتور سيف عبد الله. أتمنى أن يكون الجميع بخير. سنتحدث اليوم عن موضوع مهم جدا لمعظم الناس. في كل ليلة تضع رأسك على الوسادة وتنتظر النوم، لكنه لا يأتي. تمر الدقائق ثم الساعات وجسمك متعب، لكن عقلك مستيقظ بشكل غريب، كأن هناك زرا لم يطفأ بعد. تشعر أن المشكلة فيك، في تفكيرك، أو ربما في يومك الطويل. لكن العلم يقول إن الدماغ لا ينام لمجرد أنك تريد النوم، بل لأنه يتلقى إشارة كيميائية دقيقة. لكن المثير أن كثيرين يعطلون هذه الإشارة دون أن يشعروا، ليس بسبب مرض ولا قلق واضح، بل بسبب عادة صغيرة جدا تتكرر كل ليلة. عادة تبدو بريئة، لكنها تغير توقيت النوم داخل دماغك، وتؤجل الراحة التي تنتظرها دون أن تدرك السبب الحقيقي. الإشارة التي ينتظرها دماغك. دماغك ليس زراً تضغطه فينطفئ، هو أقرب إلى نظام ذكي يراقب البيئة من حولك قبل أن يسمح لك بالنوم. في داخل جسمك هناك ما يسمى الساعة البيولوجية. ببساطة، هو نظام داخلي ينظم وقت النوم والاستيقاظ. هذه الساعة لا تعتمد على تعبك فقط، بل على الإشارات التي تصلك من الخارج. أهم هذه الإشارات هي الضوء، فالضوء يخبر دماغك هل ما زال الوقت نهاراً أم حان وقت الراحة. وعندما لا تصل هذه الإشارة بشكل واضح، يبقى الدماغ في حالة تأهب، حتى لو كان جسدك ينهار من التعب. فتشعر حينها أنك تريد النوم، لكن شيئاً ما داخلك يرفض، ليس عناداً، بل لأن الإشارة لم تكتمل بعد. وهنا تبدأ المشكلة الحقيقية، لأننا كل ليلة نرسل لدماغنا إشارات متضاربة دون أن ننتبه. المشكلة التي لا ننتبه لها قبل النوم مباشرة. نظن أننا نستعد للراحة، لكن في الحقيقة نحن نفعل العكس تماماً. تجلس بهدوء، تمسك هاتفك، تقول: دقائق فقط ثم أنام. لكن ما لا تراه أن دماغك يقرأ هذا الضوء كأنه ضوء نهار. هذا الضوء، وخصوصاً الضوء الأزرق، وهو الضوء الذي تصدره الشاشات ويشبه ضوء الشمس، يرسل إشارة مباشرة للدماغ تقول: ما زال الوقت مبكراً، ابق مستيقظاً. فيتوقف إفراز الميلاتونين، وهو هرمون النوم الذي يهيئ الجسم للراحة، ويبدأ الجسم يتصرف كأنه في منتصف اليوم. لهذا تشعر بالتعب لكنك لا تنام. تغلق الهاتف، لكن بعد فوات اللحظة التي كان يمكن أن تنام فيها بسهولة. وهنا المفارقة، أن العادة التي نظنها مريحة قبل النوم قد تكون هي نفسها السبب الذي يؤخره كل ليلة. الخطوة البسيطة للنوم ببساطة، هنا السر. قد تتوقع حلاً معقداً، لكن الحقيقة أبسط بكثير مما يبدو. الأمر لا يتعلق بدواء ولا بروتين طويل قبل النوم، بل بخطوة واحدة فقط: أن تعطي دماغك الظلام الذي ينتظره. فتقليل التعرض لما يسمى الضوء الأزرق الصادر من الهاتف والتلفاز يخبر دماغك برسالة واضحة، وهي أن اليوم انتهى. وهنا يبدأ الجسم بإفراز الميلاتونين، الهرمون الذي يهيئك للنعاس تدريجياً، وكأنك تعيد ضبط ساعتك الداخلية دون أن تبذل جهداً. فبمجرد إطفاء الشاشات قبل النوم ب30 إلى 60 دقيقة، قد يغير طريقة دخولك في النوم بالكامل، ليس لأنك أجبرت نفسك على النوم، بل لأنك أخيراً أرسلت الإشارة الصحيحة. وهنا يبدأ التحول الحقيقي، ليس فقط في سرعة نومك، بل في عمقه وجودته أيضاً. ماذا يحدث داخل الجسم؟ في الداخل هناك عملية هادئة لا نراها، لكنها تحدد كيف ستنام هذه الليلة. فعندما يحل الظلام، يبدأ الدماغ بإفراز الميلاتونين، ووظيفته أن يقول للجسم: استعد للنوم. هذا الهرمون لا يجبرك على النوم، بل يبطئ الإيقاع داخلك، يهدئ النشاط العصبي، ويجعل الدخول في النوم طبيعياً وسلساً. لكن المشكلة
تبدأ مع الضوء الأزرق الصادر من الشاشات، فيتوقف إفراز الميلاتونين أو يتأخر، وتبقى في حالة بين التعب واليقظة، كأن جسمك يريد النوم لكن دماغك لم يتلقى الإذن بعد. لهذا ليست المشكلة أنك لا تستطيع النوم، بل أن المفتاح لم يفعل في الوقت الصحيح. وحين يفعل هذا المفتاح كما ينبغي، يتغير شيء أعمق من مجرد النعاس. تبدأ جودة النوم نفسها في التحسن. ما هي الفوائد من تقليل الضوء قبل النوم؟ الفائدة الأولى: نوم أسرع. هناك لحظة يعرفها البعض جيداً، تغلق عينيك وبعد دقائق قليلة تختفي. هذا ليس حظاً، بل نتيجة عملية داخلية تحدث عندما يفرز الميلاتونين، فهو يهيئ الجسم للنوم بشكل طبيعي. عندما تقلل الضوء قبل النوم، لا يحتاج جسمك للقتال مع اليقظة، بل يبدأ تدريجياً في إطفاء النشاط الزائد، وينخفض التوتر العصبي، وتتباطأ الإشارات داخل الدماغ، فتشعر أن النوم يقترب دون أن تطارده. لهذا الفرق ليس فقط في السرعة، بل في الإحساس نفسه، فبدل أن تحاول النوم، يأتيك النوم بنفسه. وهنا يبدأ التغيير الأهم، لأن السرعة ليست كل شيء. السؤال الحقيقي: كيف سيكون عمق هذا النوم؟ الفائدة الثانية: نوم أعمق. ليس المهم أن تنام بسرعة فقط، بل ماذا يحدث بعد أن تنام. هناك فرق بين نوم خفيف تستيقظ فيه لأبسط صوت، ونوم عميق يمر وكأنك اختفيت لساعات. فعندما يعمل الميلاتونين بشكل طبيعي، لا تدخل النوم فقط، بل تستقر فيه، ويصبح الانتقال بين مراحل النوم أكثر توازناً، وهي المراحل التي يمر بها الدماغ بين النوم الخفيف والعميق. فتقل الاستيقاظات المفاجئة، ويختفي ذلك الشعور بأنك كنت مستيقظاً طوال الليل. تنام وتبقى نائماً بهدوء، دون انقطاعات تسرق راحتك. وهنا يظهر الفرق الحقيقي، لأن النوم العميق لا يقاس بعدد الساعات فقط، بل بما يفعله بجسمك في الصباح. الفائدة الثالثة: استيقاظ أفضل. هناك نوعان من الاستيقاظ: استيقاظ تفتح فيه عيناك لكن جسدك ما زال نائما، واستيقاظ تشعر فيه أن شيئا داخلك قد اكتمل. الفرق بينهما ليس في عدد الساعات فقط، بل فيما يسمى دورة النوم، وهي المراحل التي يمر بها الجسم من نوم خفيف إلى عميق، ثم عودة تدريجية لليقظة. فعندما تكتمل هذه الدورة بشكل طبيعي، لا يسحبك المنبه من عمق النوم فجأة، بل تقترب من الاستيقاظ تدريجياً، وكأنك صعدت من عمق هادئ إلى السطح. لهذا يصبح الاستيقاظ أخف، ويختفي ذلك الثقل في الرأس والتشوش في أول دقائق الصباح، فتشعر أنك نمت فعلاً. وهنا يتضح شيء مهم، أن جودة الليل لا تنتهي عند النوم، بل تبدأ نتائجها الحقيقية في أول لحظة تستيقظ فيها. الفائدة الرابعة: تحسين المزاج والتركيز. أحياناً لا تكون المشكلة في يومك، بل في الليلة التي سبقتها. فعندما لا تنام جيداً، يصبح كل شيء أثقل. القرارات أبسطها ترهقك، ومزاجك يتقلب دون سبب واضح. لكن عند نوم عميق ومنتظم، يحدث شيء هادئ داخل الدماغ. يعاد ضبط ما يسمى النواقل العصبية، وهي مواد كيميائية صغيرة تنقل الإشارات بين خلايا الدماغ، مثل السيروتونين المرتبط بالمزاج والدوبامين المرتبط بالتحفيز. فعندما تتوازن هذه المواد، يهدأ التوتر ويتحسن التركيز، وتشعر أن ذهنك حاضر بدل أن يكون مشتتاً. ليس لأن يومك أصبح أسهل، بل لأن دماغك أصبح أكثر استعداداً للتعامل معه. وهنا تلاحظ الفرق الحقيقي، وهو أن النوم لا يغير فقط كيف تشعر، بل كيف تفكر وكيف تتفاعل مع كل ما حولك. هل يوجد له أضرار؟ قد يبدو الأمر غريباً،
أن شيئا بسيطا كهذا قد يكون له جانب مزعج في البداية، فعندما تقلل استخدام الهاتف قبل النوم قد تشعر بشيء من التوتر أو فراغ غير مريح، ليس لأنك تحتاج الهاتف فعلا، بل بسبب ما يسمى الاعتياد، أي أن الدماغ تعود على نمط معين ويقاوم أي تغيير مفاجئ. البعض قد يشعر بملل أو رغبة في العودة للشاشة، وكأن هناك شيئا ناقصا قبل النوم، لكن هذا الشعور مؤقت، مجرد أيام قليلة، ويبدأ الدماغ في التكيف مع النمط الجديد، وحينها تختفي الرغبة ويحل مكانها هدوء مختلف لم يكن موجودا من قبل. وهنا المفارقة، أن ما ظننته صعبا في البداية قد يصبح لاحقا أسهل جزء في يومك. حلول بسيطة. الأمر لا يحتاج انضباطا قاسيا، بل تعديلا بسيطا في توقيتك فقط. ابدأ بتقليل الشاشات قبل النوم ب30 دقيقة، ليس كحرمان، بل كمساحة هادئة لنفسك. يمكنك استبدال الهاتف بشيء أخف، كتاب بسيط أو إضاءة خافتة، أو حتى الجلوس دون ضجيج. وإن كان من الصعب ترك الهاتف فجأة، استخدم ما يسمى الوضع الليلي، وهو إعداد يقلل الضوء الأزرق ويجعل الشاشة أكثر دفئاً وراحة للعين. الإضاءة الدافئة، أي الضوء الأصفر الخفيف بدل الأبيض القوي، تعطي دماغك إشارة أقرب للغروب لا للنهار. الفكرة ليست الكمال، بل أن تعطي دماغك فرصة ليفهم أن اليوم انتهى. ومع التكرار لن تحتاج أن تحاول النوم، سيصبح النوم استجابة طبيعية لروتين بسيط بدأته بوعي. الخلاصة: ربما لم تكن المشكلة في نومك أصلاً، ولا في تفكيرك، ولا حتى في يومك الطويل. ربما كانت في شيء أبسط بكثير، في الضوء الذي يرافقك حتى آخر لحظة قبل أن تغمض عينيك. ذلك الضوء الذي يبدو عادياً قد يكون هو ما يؤجل الراحة التي تنتظرها كل ليلة. وأحياناً لا نحتاج أن نضيف شيئاً جديداً لننام بشكل أفضل، بل أن نتوقف فقط عن شيء اعتدناه. التجربة لا تحتاج مجهوداً ولا وعوداً كبيرة، فقط قرار صغير الليلة. فكم ليلة تحتاج لتلاحظ الفرق بنفسك؟ لأن الحقيقة أن هناك شيئاً بسيطاً جداً قد يغير نومك بالكامل دون أن تشعر. قبل أن تنام الليلة، جرب هذه الخطوة البسيطة وراقب الفرق بنفسك. وإذا شعرت بأي تغيير حتى لو كان بسيط، اكتب لي في التعليقات ماذا لاحظت. رأيك قد يساعد شخصاً آخر ما زال يبحث عن ليلة نوم هادئة. ولا تنسى الاشتراك في القناة، لأننا هنا لا نبحث عن نصائح عابرة، بل عن فهم أعمق يغير حياتك بهدوء. تنويه طبي: هذا المحتوى للتوعية فقط، ولا يغني عن استشارة الطبيب أو المختص، خاصة إذا كنت تعاني من اضطرابات نوم مزمنة أو حالات صحية خاصة. وحتى ألقاكم بالفيديو القادم، دمتم في رعاية الله.